السلام عليكم أبناء التلاميذ السنة السادسة من التعليم الابتدائي. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نديرو لا ليكتور صفحة 12. ليغ ان تكست دوكيومونتير، يعني أقرأ نص وثائقي. مفهوم أبناء التلاميذ؟ تبعوا معايا avant la lecture، يعني قبل القراءة. j'observe et je découvre. j'observe et je découvre يعني ألاحظ وأكتشف. مفهوم؟ ألاحظ وأكتشف. quel est le titre de ce texte؟ من بعد إن شاء الله نحاولوا نقراو التكست كامل مع بعضنا ونشرحوه ونرجعوا نجاوبوا على هذه الأسئلة. quel est le titre de ce texte؟ qui est l'auteur؟ numéro 3, à ton avis, de quoi ce texte va-t-il parler؟ هاد الأسئلة بثلاثة غادي نجاوبوا عليها من بعد ما نقراو التكست اللي قدامنا ونفهموه. lire du bout des bois. lire du bout des bois يعني القراءة بأنامل الأصابع، يعني كيفاش كنقراو بالأنامل ديالنا. Louis était un jeune garçon aveugle. Lui avait des tâches à accomplir. Son père lui apprit comment polir le cuir avec du cirage et un chiffon doux. تبعوا معايا غنعاودو حتى لحد ديك النقيطة الحمراء فين واقفين. Louis avait des tâches à accomplir. Son père lui apprit comment polir le cuir avec du cirage et un chiffon doux. المعنى ديال هذه الفقرة أن لويس راه هو واحد جون غارسون افوغل، يعني طفل صغير أعمى. il lui avait des tâches à accomplir، يعني عنده شي أغراض باغي يديرها مازال ما كملش باغي يديرها. son père مي الأب ديالو lui appris comment polir، مي الأب ديالو بغى يعلمو comment كيفاش يصبغ polir le cuir avec du cirage et un chiffon doux، باغيه كيفاش يلمع أو يصبغ الجلد بالسراج وبواحد شيفون دو، يعني شيفون رطب، شيفون رطب يمسح به يصبغ به أو يلمع به. Louis ne voyait pas le cuir devenir brillant، هو أعمى ما قدرش يشوف أو ما شافش باللي الكوير راه رجع بغيو كيلمع. mais il le sentait il le sentait s'adoucir، يعني أحس بالرطوبة ديالو، حس باللي الجلد راه ولا رطب. هو خا بدا يصبغ فيه وداكشي ما غاديش يعرف باللي راه الجلد بدا يلمع، ولكن حس بالرطوبة ديالو بالأنامل ديالو، حس بالرطوبة ديالو. jusqu'à ce que ses doigts lui disent que le travail était terminé، حتى الأصابع ديالو كيقولوا له باللي راك انتهيت من العمل، لأن راه كيحس بالرطوبة، كيحس باللي الجلد ولا رطب. مفهوم؟ واخا ما شافش باللي بدا كيلمع لكن حس به باللي ولا رطب. dans une école spéciale pour aveugles Louis, se basant sur son expérience, arriva à améliorer la méthode permettant en envoyant de lire. يعني راه لويس واحد المدرسة خصوصية ديال الناس العميين، تبازا على ليكسبيريونس قبل ما ياميليوري لا ميثود اللي هو خدا ديال العميين كيفاش يقراو، لان هو دار واحد لا ميثود كيفاش يقراو بها العميين. المهم تو دابا غادي ان شاء الله غادي نقراو الطريقه اللي هو اكتشفها، اللي اخترعها هاد لويس. تو دابور لويس او كرايون، يعني بالقلم، خدا قلم فيكس 6 بوين، بالقلم كيف ما كتشوفوا في هاد اللوحه، فيكس 6 بوين سور اون في، خدا واحد الورقه ودار فيها 6 ديال لي بوين. et l'appela cet ensemble une cellule، يعني هذيك الديسان اللي كتشوفوا كيف ما كتشوفوا voici le dessin سماها une cellule. et la chiffra chaque point de la cellule، يعني كل point
كتب قدامها واحد لو شيفر 1 2 3 4 5 6 يعني 5 chiffres. Puis il prit son stylet يعني خدا ستيلو ديالها et affonça le point ورك على لو بوان حتى خلاها افونسي. Le numéro 1 voici A يعني فونس على ديك الشيفر 1 ورجعها لو بوان A رجعها A une lettre, la lettre A. Elle enfonça les points 1 et 2, voici B. فهمتي fonça على A, elle a numéro 1 قال A c'est A, chiffre 2 c'est B, etc. المهم هنا لويس في une lettre après l'autre يعني كيف ما كتشوفوا في هاد الشيمة هادي هاد لي ديسان اللي قدامكم une lettre après l'autre. Et quand elle a fini من يكملهم son alphabet كمل الحروف الأبجدية ديالو apparaît comme ceci يعني كي دار ليهم هكا كيف ما راه قدامكم A B C D فهمتوا كل نقطة كيفاش علمها. Il passa ses doigts sur son alphabet, c'était tellement simple. لويس براي هاد براي هذا راه هي معروفه راه هذا هو اللي اكتشف الطريقه اللي كيفاش قراو بها الناس العميين. qui avait alors 15 ans aurait voulu rire et chanter et crier et pleurer يعني هو تبارك الله مني لقى هاد الطريقه انها سهله اكتشفها ديال لي لتر بغى يفرح بغى يشطح بغى يغني بغى يصرخ بغى يبكي فهمتوا. toutes les lettres de l'alphabet étaient transcrites par 6 points يعني les lettres كاملين هما تعلموا بواحد لي 6 points اللي سماهم لي cellules disposés de chiffres de différentes façons حطهم بواحد الطريقه اللي هي مختلفه وعقل عليهم عقل على كل لتر شحال من بوان فيه وكيفاش ترسموا هذوك لي بوان بيدو 1 2 3 على اليمين على اليسار فهمتوا عارف كيفاش يحطهم. c'était tout. Elle savait que les gens qui voyaient n'y prêteraient pas attention mais ce n'était pas le but de la méthode. Elle devait être sentie. قال لهم هذا زعما راه ماشي هو الهدف من هاد الطريقه زعما داك الاختراع ولكن خص راه ماشي اللي غير اللي كيشوفوه هما اللي غادي يحسوا حتى العميين غيحسوا وهاد الطريقه راه تبارك الله نجحات معاه بزاف مفهوم ابناء التلاميذ. المهم هنايا غادي نشوفوا هنايا هاد في لاباج 13 عندنا جولي اي جو كومبرون اقرا وافهم دو سو تكست ايتيل اكستري منين ماخوذ هذا التكست. نجاوبوا بعدا على الاسئله الاولى كيل اي لو تيتر دو سو تكست سي لير دو بو دي دوا كي اي لوتور سي هذا هو فين مكتوب لينا هنايا سي مارغريت Davidson. À ton avis, de quoi ce texte va-t-il parler? Il parle d'un jeune garçon aveugle. هنا question numéro 3 مفهوم. صافي نجيو هنايا الجولي اي جو كومبرون باش نكملوا لي كيسيون ديالنا نجاوبوا عليها. دو سو تكست ستيل اكستري يعني هذا التكست هذا منين راه ماخوذ تكست مأخوذ من بغاي يعني الكتاب ديال بغاي اللي هو براي كنقولوا ليه واحد الكتاب او ان جون افوغل كاين عاوتاني الكتاب ديال ان جون افوغل. دو كي بارل-t-elle? Elle parle d'un enfant d'un enfant aveugle. Connais-tu cette personne? Ou elle parle de Louis Braille.
connais-tu cette personne إلا كنتي تتعرفيه غادي تقول وي كنتي سامع به وكتعرف بغاه غتقول وي كنتي ما سامعش به غتقول نو لو تكست parle d'une هنا عندنا واحد الاختيارات عندنا une histoire vraie une expérience une invention يعني c'est une histoire vraie oui c'est une histoire vraie et c'est une invention هو واحد الاختراع ديال لويس بغي ديال طريقة القراءة صافي هادشي اللي كاين une histoire vraie قصة حقيقية que représentent les dessins représentent des cellules فهمتوا des cellules des alphabets اللي هما سماهم des cellules qu'évoquait pour toi le mot braille le mot braille si ce sont les doigts brillés ou les lettres brillant si les lettres brillant observe ce document peut-on séparer le texte des illustrations non صافي هادشي اللي كاين في هاد لي كيسيون هادو هنايا غير الشرح ديال الكلمات وهنايا جوليا هوت فوا وصافي هادشي اللي كاين في لاباج 13 هادو هما لي كيسيون فهم ابناء التلاميذ هذا هو الدرس ديالنا ديال ليكتور لير ان تكست دوكيومونتور والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته